عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم ميني بيتزا عجين. ميني بيتزا كتجي غزاله بزاف. خرجت فوق 50 حبه ديال ميني بيتزا فقط بثلاثه ديال الزليفات ديال الدقيق. صراحه كتجي رائعه وكتجي رطبه وكتجي شي حاجه اللي زوينه بزاف. فغنشارك معكم ان شاء الله الطريقه والمقادير كامله في هذا الفيديو. فكنتمنى تبقوا معايا حتى الاخير. ما تنساوش تخليو لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بكل جديد الوصفات. ويلا هو ندوزو مع الوصفه مع بعضياتنا. كبدايه غنحتاج 3 ديال الزليفات ديال الدقيق فرص يكون جيد. بالنسبه هنا الا بغيتوا تزيدوا تضيفوا زلافه اخرى ديال الفينو ممكن، فانا كنصايبها بهذه الطريقه هذه كتجيني رائعه. فقط كنستعمل غير الفينو، عفوا غير الفرص. غادي نستعمل كذلك واحد 3 معالق كبار ديال النيدو، فهو كيعطي ديك الرطوبيه في البيتزا وما كتجيناش قاصحه العجينه ديالها. فانا دائما كنستعمل نيدو في البيتزا ديالي، سيرتو في الميني بيتزا. هاد البيتزا رائعه، يعني بدون دلك بدون مجهود ولا تعب، يعني بسرعه نقدروا نحضروها ما ندلكوها ما حتى شي حاجه. يحتاجوا كذلك ملعقه كبيره ديال الخميره الفوريه والقليل من الزعتر ضروري في العجين، وقبصه ملح، وضروري زيت الزيتون تقريبا واحد نص كاس. صافي وغادي نبقى هكا كنحرك، كنحاول نحربل هاد العناصر مع بعضياتهم، كنحربلهم مع بعضياتهم ندخلهم مزيان مع بعضياتهم. عاد غادي نضيف الماء بالتدريج. جمعنا العجينه حصلنا على هذا الشكل هذا، نتوما كتشوفوا طريه ومتماسكه وكتلصق في اليد، يعني ما دلكسه ما حتى شي حاجه، تبارك الله ناجحه. صافي دابا غنحاول ندير لها السلوفان ونخليها ترتاح مده ساعه، ونعاود نرجعوا ان شاء الله باش نشكلوها مع بعضياتنا. بعد ما خمرات لي العجين كتجي على هذا الشكل، شوفوا هانتوما كتلصق في الايد. هانتوما دابا غادي نبدا نشكلها. غادي نحاول ندير الدقيق في سطح العمل كتشوفوا على هذا الشكل، وغادي ناخذ واحد القطعه. اول حاجه بعدا غادي نحاول اني نسرحها. السمك ديالها فخاصو يكون على هذا الشكل بحال هكا، يعني تكون شويه رقيقه، حيت مازال غتختبر في الفران فاش غنطيبوها واحد لك نص طيبه راه غتنفخ لنا. دونك ما خاصوش نجيو نديروها غليظه. فشو معايا في اول فيديو كيفاش جات، راه كتجي زوينه رقيقه، هي هذيك زوينه بزاف. صافي غادي نقطعها بهذا الشكل هذا. ممكن تقطعوها بالشكل اللي بغيتو، الحجم اللي بغيتو، فانا اكتفيت بهذا الحجم.
فغادي نحاول انني غندير لها الفرشاط، عاد غندخلها للطيب. فغنشعل عليها غير لتحت فقط، درجه 180 درجه. غير تشد هكا شويه راسها، يعني ندير لها نص طيبه. فديجا انا صايبت 3 اخرين، راه صايبت معكم، صايبت فوق 50 حبه اللي صايبت، يعني ما شاء الله. صافي هنايا من بعد ما طابوا لي كاملين، غادي نحاول انني غادي نصايبهم في هاد لي بلاستيك هادو عمليين زوينين بزاف. صافي غادي نحاول انني تقريبا هنا غادي نحتاج غير 2 اولا 3، نحتاج 3. غادي نعمرهم مزيان حيت كبارين. المهم نتوما شوفوا معايا ميني بيتزا من بعد ما شدات راسها، درت لها غير نص طيبه كيف كتجي. شفتوا كتجي هكا رقيقه، ما كتجيش غليظه، كتجي رائعه بزاف. غادي نبدا نحطها هنايا في هاد لي بلاستيك. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى انه تكون عجباتكم بزاف وتجربوها بهذه الطريقه، راه كتجي هشيشه ورطبه وزوينه. فغادي نقول لكم سلامه حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله. طريقه الاحتفاظ ديالها راه غادي ديروها في المجمد، فيما تبغيو تستعملوها تخرجوها ساعه قبل، وبطبيعه الحال غادي تعمروها وبالصحه والراحه. ومبروك عواشركم ان شاء الله، رمضان يدخل عليكم بالصحه والعافيه باذن الله. السلام عليكم.